السلام عليكم. في ال partie الثالثة من l'essai نتاع الفيات 500. الحقيقة اليوم الفيات 500 في version Dolce Vita، donc جينا على حرف ال lac، donc معناها l'ambiance نتاعها على الاخر. Donc طولها 3 متر و54، donc نتصوروها حتى العقلية نتاعها اللي شكون متوجهه، سواء عائلة صغيره، سواء ثاني كرهبه باش نعملوا بها كيف باش نجموا نستغلوها في قضية هكا وسط بلاد واجواء باهيه. بعد نلاحظوا هنا اللي نسمعوا صوتها، نسمعوا صوت الكياس وكل، معناها تا وسط بلاد ماش باش تعمل بها la vitesse ولا. هنا on est على une boîte semi-automatique. لاحظوا هنا حتى في كيفاش ال tarage نتاع ال suspension يابس. خليكم تشوفوا الموتور، باش نحكي لكم على ال boîte وال moteur مع بعضهم. Donc بعد ما شفنا la partie moteur، بطبيعة الأمر حبيت نحكي هنا على ال moteur وال boîte. خاطر قبل كانوا في boîte قديمة اوتوماتيك اللي هي كانت ياسر رزينة. توا la boîte هذيا Magneti Marelli 5 rapports، صحيح semi-automatique، زاد déjà حكينا عليها قبل في الباندا، اما زاد حكينا عليها في عند سوزوكي، خاطر السويفت en boîte auto والسيليريو en boîte auto عندهم نفس la boîte Magneti Marelli. ما نساوش اللي فيات وسوزوكي عندهم مده معناها اكثر من 15 سنة في شراكة تكنيك مع بعضهم. D'ailleurs الموتورات المازوت اللي راكبين في كراهب سوزوكي كلهم c'est des motorisations مع عند فيات Powertrain FPT اللي هو بيدو اللي عامل الموتور زاد ال bicylindres turbo 85 كان في السيارة الشعبية الباندا. Donc هنا on est sur une motorisation 4 سيلندر 1.2 69 chevaux. برشا عباد باش يتسائلوا على حكاية est-ce que هو بيدو الموتور اللي راكب في الجراندي بونتو في الليفو وفي البونتو الاخرانية. باش نقولوا اللي هو ديما قاد ال moteur ال Fire هذاك هو بيدو راكب في les différentes générations وقعد يعمل في des évolutions من اورو 4 l'euro 5 l'euro 6 A و B و C و D. يقول القايل خاطر يصيروا برشا عباد شبيه في مثلا نلاحظوا الفيات 500 ما صاروش مشاكل تاع ماكلة زيت. علاش المشكل تاع ماكلة الزيت لقيناه في البونتو وما لقيناهش فيها هي، ولا علاش زاد ما لقيناش المشكل هذايا في الفورد كا puisque فيها نفس الموتور، علاش ماهوش موجود زاد في الباندا؟ علاش الموتور هذايا مع الفيات بونتو والبونتو ايفو والجراندي بونتو كان تصرف غير معناها logique. هنا باش نحكيو على حكاية ميزان واحد، وزاد les versions نتاع الموتور هذايا اللي يتبدلوا انت والبلاد اللي ماشي لها الكرهبة. معناها جات période في تقريبا في 2016 2017 سبقوا تلين في انهم حطوا des motorisations euro 6 évoluées، بطبيعة الامر ligne d'échappement باش تكون adaptée لل normes de pollution euro 6. Donc وقتها احنا بطبيعة الامر l'essence نتاعنا وقتها ما يتماشاش. اول حاجة صارت انه les capteurs وحتى les niveaux نتاع ال normes. ماهيش باش تتماشى ما بينات essence نا وما بينات طريقه ال pollution اللي عندنا في الحرقان تاع l'essence. Automatiquement ligne d'échappement باش تتسد، automatiquement باش ترجع على الموتور، باش يولي ياكل في الزيت. باش نحكي على حاجة اخرى توا niveau distribution. في ال distribution هنا عندنا مع ال distribution تاعها par courroie، donc تتبدل كل 70,000 كيلومتر. لكن الحاجة الباهيه فيها واللي هي rare على الاخر عند les Européens هي حكاية انه الموتور يتسمى anti-interférentiel. ايش معناها؟ معناها لا قدر الله كانت تتقطع la courroie distribution، les arbres à cames ما ينزلوش على ال soupapes ويكسروهم، اللي هي هذه اصلا ما نلقاوها كان عند les réalisations japonaises، اللي هما pour éviter على الانسان انه يدخل في مشاكل تصليح كبار لا قدر الله فاتت ال durée نتاع تبديل ال courroie distribution، خاطر ساعات زاد تنجم تكون usure prématurée. Donc قبل حتى نحكي على ال 70,000 كيلومتر نلقاو رواحنا ça y est، معناها قمنا فزت، معناها تقطعت la courroie distribution. Donc normalement باش يصير وقت تقطع ال courroie distribution، normalement l'arbre à cames باش تنزل على ال soupapes اللي هما باش يقوموا باش يتكسروا، وباش تولي الحسبة نتاع ما عادش تبديل courroie كهو، وانما باش نوليو في حكاية نتاع تبديل زاد les soupapes و réglage من جديد و rodage واجواء من النوع هذاك. باهي، باش نحكي توا على ال boîte semi-automatique. La boîte semi-automatique هنا شنو اللي الحاجة l'anecdotique فيها؟ اللي هي تنجم تكون en mode soit 100% automatique en 5 rapports، ولا تنجم تكون en mode manuel. معناها يكفي باش نضرب ضربه كيما هكا، توا ولات elle est en manuel. Donc اذا كان نحب مثلا شوية accélération زايده، automatiquement نجم rétrograder كيما هكايا، troisième هكا، نحب نطلع شوية ومن بعد من بعد voilà، troisième، quatrième، وهكا نمشي cinquième. وكي نحب rétrograder في الامر كيما هكايا، quatrième، troisième، voilà، deuxième، voilà. نعاود ال reprise بتاعي en deuxième. Donc ندور هنا نلقى روحي هنيا في rond-point. كي ندور عندها حاجة باهيه برشا اللي عجاليها باك l'empattement القصير على الاخر، باش نلقى انه الكرهبة elle est stable، رغم اللي هي فيها l'ABS، l'ESP، وفيها des airbags avant، latéraux et rideaux، وهذا اللي حكيت عليه على حكاية spec européenne، spec فيها الكرهبة ذي، على خاطر réellement les ventes الكبار نتاعها الكل قاعدين يصيروا في l'Europe. باش نحكيو شوية على ال confort، حكينا على ال maniabilité كيفاش بالحق معناها في وسط البلاد على الاخر، معناها c'est l'esprit نتاعها. باهي، بالنسبة توا نلاحظوا اللي احنا كل ما نتعداو على حاجة لازم تك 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 تك. En fait ال tarage نتاعها معمول انه يكون dur شوية باش عطاتك اللي في انه كي تدور في virage ولا حاجة تكون راكحه. هنا باش نتعدى ال mode automatique، en full automatique، باش خليها وحدها تقوم بالعملية نتاع تبديل فيتاسات. حبيت juste نحكي لكم شوية هنا على l'écran، اللي هو هنا بالحق كي بدل حتى منظر الكرهبة الكل par rapport ال poste simple اللي كان هنا. On est sur une climatisation manuelle plus le poste هنا. Le poste هنا انا déjà ركبت تليفوني فيه. Juste خلينا نشوفوا dos d'âne باش نتعداو نشوفوا على حكاية شوف كيفاش تتعدى. Donc هنا عندي Android Auto entre autres، voilà، شوفوا كيفاش il fait l'affaire بالكدا بالكدا. معناها هنا عندك les fonctions نتاعك الكل. بالطبيعة هنا عندي ميديا، عندي les réglages، عندي trip يوريني هنا au niveau حتى consommation قبل. تو من قبيلة واحنا ندورو كل شيء، on est sur 6.1، معناها احنا ندورو توا قداش عندنا عملنا. 54 كيلومتر بها. Donc consommation, on est في 6 points en moyenne. Voilà, عاملين suspension تاع dure باش الكرهبة تقعد ديما شاده الكياس. Donc حكيت على ال sécurité، حكيت على ال maniabilité نتاعها، تقعد collector، تقعد للناس اللي يحبوها. برشا عباد تظهر لهم صغيرة برشا. بطبيعة الامر موجهة ل client ات معينين، انه عبد يحب كرهبة en 3 portes عندها تاريخها، بالحق تحسها فيها برشا des touches نتاع تاريخ تخليك تعيش. وحتى كي توقفها الحقيقة برشا عباد يغزروا لها، تعجبهم معناها. Voilà، كان هذايا l'essai نتاع la version Dolce Vita، وتتساق en Dolce Vita معناها وانت هيك نتاع خرجات هكا تخرج بها وكل. Voilà، نقول لكم à très bientôt في d'autres essais. تلقاو زاد une vidéo على le système Android عليها هي le poste كامل en détail، خاطر ما جديد sur le marché. Donc باش تلقاو en détail le poste كامل en vidéo، تلقاوها الفوق. نقول لكم تويكا bye bye et à très bientôt في d'autres essais ان شاء الله. Bye bye.